نادي فياريال رفع شكوى إلى الشرطة الوطنية ضد فيدريكو فالفيردي لاعب ريال مدريد رسميا. نظر فياريال بأن رسميا كشف فيه تقدم أليكس باينا لاعب الفريق بشكوى إلى الشرطة الوطنية الأسبانية بشكل رسمي ضد اعتداء فيدي فالفيردي عليه عقب مباراة الفريق أمام ريال مدريد. تعرض أليكس باينا لاعب نادي فياريال إلى اعتداء مساء أمس بينما كان في طريقه إلى حافلة الفريق عقب المباراة أمام ريال مدريد في ملعب سانتياغو برنابيو. وأمام هذا الموقف قرر اللاعب رفع شكوى إلى المعتدي إلى الشرطة الوطنية. ومن جديد يؤكد فياريال رفض كافة أعمال العنف ويأمن إيمانا راسخا برؤية لاعبه الذي سيدعمه حتى النهاية. وترجع الواقعة إلى مساء أمس السبت في موقف سيارات ملعب سانتياغو برنابيو بعد مباراة ريال مدريد وفياريال. وفاز فياريال على ريال مدريد 3-2 في مباراة مثيرة لا يتذكر أحد أحداثها بسبب في موقف السيارات بعدها بدقائق. وذكرت العديد من التقارير الأسبانية وشهود العيان أن فالفيردي توجه إلى باينا ووجه إليه لكمة قوية تركت وجهه متورما. وصرخ فالفيردي أثناء اللكم: "لا ينكرر ما قلته لي في الملعب عشان ابني والروح".